فرنسا 300 ولا 400 مليون باش تروح تقرا ثما، يعني صحاب دراهم. انا ما عنديش، نقعد في البلاد خير. رياح رياح، راني نقصر معاك. دوكا حنقول لك شحال تقام لك عام تاع قرايه في فرنسا. Bon، راح تجوز ب Campus France، سما عندك les frais تاع ال TCF اللي هما 1,240,000. عندك les frais تاع ال dépôt dossier تاعك عند Campus France اللي هما normalement 1,200,000. نزيد لهم les frais تاع les traductions تاوعك et tout et tout et tout اللي هي 500,000، اللي راح تكون تسمى en général 3 ملايين. هذوك ال 3 ملايين راح نزيدوا لهم les frais تاع ال dépôt تاع الفيزا اللي généralement 1,5 مليون، سما راح يكون لك كلش 4 ملايين ونص. نزيدوا لهم entre 2 ملايين حتى 2.5 ملايين تاع ال billet، شري aller sans retour، كي توصل لهيك اشري ال retour ان شاء الله. سما راح يكون عندك environ تاع 7 ملايين تخلصهم، خلاص راك طلعت فرنسا. اذا pour une licence راح تخلص 170 اورو، واذا pour un master راح تخلص 243 اورو. نزيدوا لهم les frais تاع ال CEVEC اللي هما 94 euros. En gros راح تخلص قريب واحد 7 ملايين باش تخلص العام تاع قرايتك. Donc باش تجي من البلاد حتى تخلص كاع les frais تاع les inscriptions تاوعك راح تخلص واحد 14 مليون. دوكا بقات لك شحال لازم لك باش تعيش في فرنسا. باش تعيش في فرنسا راح تكري بين 200 و 450 على حسب la ville، باري بالك un peu plus. وباش تاكل راح تكون بين 150 حتى 250 300 اورو في الشهر. سما en gros كاين الدولة ثاني تعاودك في les APL في الكريه تاعك. سما en gros راح نديرو بين 350 و 450 اورو راح تصرفها في الشهر مده تاع عام. سما انت هذه hors Paris، في باري حتقام شوية cher، parce que على بالي ناس حيكومونتي يقول لك باري c'est cher c'est cher. درك انت شحال لازم تجيب معاك دراهم؟ انا انسان باش يجي من البلاد، surtout اذا جا ماستر 2، après مش حيستحق ال salaire parce que 6 شهور قرايه ومن بعد راح يكون stage. سما انسان عنده 40، بين 40 و 60 مليون، من ال zéro حيبدا les démarches، عنده entre 40 60 مليون، fonce. هذه hors Paris. وانسان يكون في باري يزيد هذيك 15 ولا 20 مليون راح يكون à l'aise باش يقرا une année. En plus de ça، تبعوني، راح ندير لكم des vidéos و les astuces وين تقدروا تجيبوا الماكلة باطل، وين تقدر الدولة تخلص لكم ال loyer. كاين بزاف les astuces، ريحوا تبعونا في هذو les vidéos اللي راح نديروه. ودركا راحت لك l'idée تاع غالية و 300 400 مليون، بديت دير تاع l'immigration في راسك ولا مازال؟ خلي لي رايك في ال commentaire. Allez, au revoir.